شلون بالله نصير دولة ونجسم فلوس النفط واحنا للطافش الهسه حدود ما نقدر نحط؟ يا الخذر لو تدري باكر ينوخذ خليه يغط ونزوعه ولا لمقنزوعه. شلون بالله نصير دولة وملك نختار وامير واحنا عدنا الطفل بهله يحيز ويهد الكبير؟ بالبسوس العرب قالوا قضوا والسب البعير وزين البين على اخوانه. شلون بالله نصير دولة وبيها طيار وطبيب وعلى العلم مرسوم سيف وعلى العلم نجمة وصليب؟ فرد بن فرناس عدنا وألف جساس وكليب وشيخ ناس سيف على الحق. شلون بالله نصير دولة وحنا نرمي على السمة ولليموت نسوي غوزي وهو ما ضاق الحمى؟ مثل ابو البز حشا السامع ياهل يصيب العمى نستارث حتى بنياته. شلون بالله نصير دولة وعدنا ملك الشرفها من سمع بالزفة واحد رمى على الناس ونهى؟ احنا لو صج زلم لازم ننغرض بس اسفها وللما يسوى نعدل عيله. شلون بالله نصير دولة وعدنا الشيوخ الاصل تاخذ من الميت ابن للتعب نص الفصل؟ بالنفاهة العرب تلتم بالشدد يبدي النصل واحدنا يذبها على الثاني. شلون بالله نصير دولة وعدنا خير ينجبر ينشتم لجل المسوي الغبر ويعدل غبر؟ خو الباب يساعد الله بكثر ما ظل ينطبر من خل البيت مخلينا. شلون بالله نصير دولة وحنا شر ما ننعسن نبري المسوي القناية وسيف على الخير نسن؟ والله طابوقات بيته يجوز لو عدهن لسن كان صاحن غزة ولا هذا. وانا عدي الكل هذني حلول نب ضد لو معه راي صندوق العشيرة يصير بس للجامعة، حتى عدنا جيال تطلع بالمحافل لامعة مو بس بالدقة يذكرونه.